السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. راه نحكي لكم اليوم على ال catalyseur تاع ال N2، ماشي ال N6 essence وال N6 HDi. حنا دوكا رانا نهضروا على ال N2، من بعد نلحقوا ال N6 ونلحقوا ال N6 essence. هذا ال catalyseur تاع ال N2، تاع ال N2 VTi، تاع soit 208 soit 301. Bon، شحال من واحد يسقسي لا يتنحى ال catalyseur، ما يتنحاش، واش رايكم، واش كذا واش. انا نقول لكم باللي شوف، هو قد ما يتنحى kilométrage حابط قد ما دير l'affaire، قد ما تكون الطوموبيل ماشي ماشية وتنحي خير. Parce que علاه؟ Parce que شوفوا، هادو الطوموبيلات كيما هادي ال N2 ما فيهاش collecteur d'échappement. شوفوا، من ال culasse فيها يخرج directement لل catalyseur، يتسمى سخانه تاع الموتور كاع تجي لهنا فوق الحديد هدايا، سخانه كامل ما تم سخانه ما ديسباتشيش. لو كان فيها collecteur d'échappement، bon، يبرد شوية ال catalyseur، ما يلحقلوش السخانه بزاف. هاو ال catalyseur تاع خونا الشلفاوي تاع ال N2، هاو ليك كيف يتنحى ال catalyseur. كان شي واحد يقطعو يعاود يسوديه، ماشي هذيك هي la façon. هذا كيما هذا تاع الشلفاوي ومقطع مسودي، ها مفيدي. هي كيف هي تتنحى la sonde هذه، sonde oxygène aval، تتنحى وتدخل une barre هنا، يتكسر كامل الداخل، يتفتت كامل ويخرج من هنايا، يخرج من هنايا، ومن بعد تعاود تنقية لداخل بالماء وكذا. شحال من واحد يقول لك بنحي catalyseur يتبدل الحس تاعها وتولي تعيط وكذا. لا لا خويا، الحس ما يتبدل، ما يزيد ما ينقص الحس. انا نقول لك منين يتبدل، من هاو كي يتكسر هنايا من قوة سخان الحديد هذا يطيب يولي يتشقق وحده. شوفوا الحديد كيف يتشقق وحده، شوفوا الحديد يتشقق وحده من قوة سخانه، يولي لهنا يفويتي. شحال من وحده يتبدل الحس تاعها، يقول لك كي نحيت catalyseur. لا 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 خاوتي، ماشي كي نحي ال catalyseur هدايا، كي يتكسر هكذا يولي يسخن الحديد تاعو يطيب من قوة سخانه يولي هكا. دوك هذا تاع حبيبنا الشلفاوي obligé باش نعاودو نسوديوه. وكاين شحال من واحد يموديفي، يدير ينحي كامل القدرة هذه ويدير tuyau واحد اخر ويبدلو. صح، هذه الطوموبيل جاتنا على جال révision، ريفيزينا لها ال moteur. Bon، كي نوضتها الطوموبيل خرج لي فيها bruit وخلعني، l'embrayage يسكت، كي l'embrayage جديد، والله غير ركبتوه هنا اليوم وجديد، خلعني شفت. المهم، كي نحيت زيت تاع البواطه لقيت فيها نص لتر زيت تاع البواطه، نص لتر، والزيت محروقة كامل وما تبدلتش وكذا. خاوتي، هادو ما الطوموبيلات cat هي normalement، généralement كي تبدل kit d'embrayage تتبدل معها الزيت تاع البواطه. Généralement كي تجي تبدل kit d'embrayage حنا نحبطو الزيت تاع البواطه، نعمرو زيت جديده. Prochain kit d'embrayage، soit شي 80,000، 70,000، 60,000 كذا، يتبدل الزيت من باب الاحتياط. من باب الاحتياط، انا واحد نحي الزيت نبدل الزيت، parce que باش البواطه تريح لداخل bien وتريح les pignons، les synchros ملاح. هاي ديك الزيت اللي درناها لها، درنا لها Avia 75 80، هذه زيت فرنسي على كل حال، معروفة الماركة هذه، هي même Total مليحه. L'essentiel تكون 75 80، ما تكونش 90 باش تزيد تزيد تبينيتري داخل les pignons، parce que تقابي تاع les graisseurs وكذا راف بزاف، صغار بزاف، لازم تكون الزيت خفيفة باش تبينيتري. Bon، liquide de refroidissement تاني لازم يتبدل، هي يتبدل chaque 80 mille ولا 2 ans، هي même 60 mille تقدر تبدلو. هذه كي بدلنا بموتور، كي الاخر بدلنا la glaciole، درنا لها واحد bain disque، هاوليك bain disque، هي معروفة الماركة هذه على كل حال، راهي سولي sans aucun، راهي made in Italie، هاي ديك made in Italie، رانا درناه. De préférence يتعود. Liquide de frein، liquide de frein ننصحكم خاوتي ما تبدلوهش. نقول لكم علاه، parce que في الطوموبيلات الاولين كنا نبدلوه، بصح في هادو ما تجي تبدلو يبلوكي لك l'ABS، ما عندك ما دير، تولي في مشكل واحد اخر. De préférence الا حبيت تنقي الطوموبيل تاعك تنحي القرعة هذه complètement، تنحيها، كاينه boulon هنايا وتنحيها كامل، تغسلها لداخل bien، parce que تربي الوسخ حاشاك، تنحيها لداخل وتنقيها bien وتعاود دير لها. الا تلفت لك كامل، الا تلفت لك، تحل ال bouchon هذا كيما راهو هكا وتقرا واش من liquide اللي يطلع عليه liquide de frein. هاو محطوط هنا dot quatre، break dot quatre، هاوليك only break dot quatre، باش ما تتلفلكش كاع، ما ديرلاش dot trois ولا دير لها dot quatre. حاجة واحدة اخرى، الاخ الشلفاوي هذا جاب لنا طوموبيل اليوم يمشي بها بالماء، عنده بزاف ويمشي بالماء وزيد 20 50. المهم غير جا قال لي اسمع، قال لي نمشي بالماء وزيد 20 50، قلت له روح راك رابح معنا. المهم كي نحينا la pipe تاع الماء، شوفوا l'état تاع la pipe تاع الماء كيفاه دايرة، شوفوا تفرمت كامل وطر منها un bout. هي par contre la pipe هاي كيفاه تجي، يجي فيها un joint torique لهنا باش ما تسيلش الماء، وهاوليك شوفوا كيفاه هذه la pipe طابت كامل، طابت من ال calcaire، شوفوا البيوضيه لداخل كيفاه. المهم هامليك les conséquences تاع الماء. De préférence ديروا حاجة مليحة للطوموبيل تاعكم، parce que هاد الطوموبيلات صح فيهم un petit problème. بصح ال problème هذا راه يتريقلا الحمد لله، ورانا نسيو ال maximum تاع ال maximum تاع ال maximum ريقليوه بقلة شيء. واش معناتها؟ معناتها بلي ما تصرفش عليها بزاف. هذا هو ال principe تاعنا اللي رانا حابين نبازيو عليه. ماذا بينا انا خاوتي، والله ملي بديت الطوموبيلات هادو ما زدت 1000 فرنك في la main d'œuvre، كيما قعدت فيها من الاول قعدت اليومين هذا. راني دوكا بالك في 6 سنين ولا 7 سنين. malheureusement la pièce زادت شويه، parce que non seulement ما كاش بيجو، زادت شوية la pièce ودراهمنا حبطوا شويه. ان شاء الله ربي يرفد علينا البلا هدايا تاع المرض هذا، وان شاء الله دراهمنا يسوى كيما l'euro. على كل حال بربي ان شاء الله، اللي يحب البلاد هذه دائما يتمنى لها الخير. على كل حال حوايج واحد اخرين، كاين شحال واحد يقولنا هذو ماشي طوموبيلات، هذو ماشي كذا. bon، من حقك باش، الحمد لله رانا بلاد ديمقراطية وبلاد العداله، والحمد لله العدالة تخدم الخدمة تاعها وكذا، معليش. بصح كاين ناس يا خوتي اللي راهم يهضروا الهضرة هذه، صح هما فيهم problème وكذا. انا باك شكون اللي يغيضوني؟ كاين ناس مساكين شاريين الطوموبيلات هذو من لحمهم. واحد باك عيط لي قال لي: اقسم بالله غير نرقد بالتخمام نوض بالتخمام. قال لي: ملي شريتها، قال لي شغل ولا عندي الوسواس. قال لي: بصح كي شفت les vidéos تاعك، قال لي والله غير طلع لي ال moral. قال لي: راني نمشي، قال لي كنت نمشي وشد قلبي، قال لي دوك راني نمشي والله ما على بالي. قال لي على بالي بلي كاين واحد يعرف لهم شويه. قلت له: الحمد لله يا سيدي، احنا نسيو ما نبريزيوش الناس، parce que انا كي ندير فيديو وانت دير commentaire تقول هذه ماشي طوموبيل، هذه ماشي طوموبيل، كاين ناس واحدة اخرى راهي مسلفه دراهم، راهي مسلفه دراهم مساكن، راهي من اللحمه، راهو زير ال ceinture للدرجة الاخرى، كاين اللي يدورها غير تليتلي وسباغيتي باش شراها. حنا ما نقدروش نقولوا، حنا ديما نسيو نطلعوا ال moral، parce que انا الطوموبيل هذه نعرفها مليح، نعرفها بال bien كاع، نعرفها bien. كاين شي حوايج اللي واحد ما يقدرش يعرفهم حتى كي يديمونطيها، يشوفها، يميز لها، يسوقها هكذا. كاين واحد اللي jamais ركب فيها ولا jamais ساقها يقول لك ماشي طوموبيل. حنا من حقك باش تهضر، الحمد لله انا قلت لك رانا في بلاد العدالة وبلاد الحق وبلاد الديمقراطيه. المهم من حقك، بصح ماذا بيك ان شاء الله ما تبريزيش الناس اللي عندهم طوموبيل كيما هادو، ما تبريزيهمش، si ما تبريزيش. هذا واش، parce que اللي راهو عنده l'Evoque ولا عنده الرونش وعنده ال marteau وعنده série 7 وعنده série 8 كذا، كاع راهم يصرفوا. كل واحد شحال راهو يصرف، la valeur تاعها شحال راهو يصرف كل واحد. واش الطوموبيل تاع 100 مليون يصرف 6 ملايين ولا 7 ملايين، ها الطوموبيل تاع 800 مليون يصرف 200 مليون. حنا ما نسمعوش بهم. علاه؟ parce que هذا اللي تروح له الطوموبيل يحط عنده واحد professionnel، يروح يجيب لها موتور يحطوه في يومين يعاود يخرجها، السلام عليكم. انت ما تسمع به وحنا ما نسمعوا به. بصح مول 300 الزوالي ومول 208 نسمعوا كامل به، parce que علاه؟ مسكين كي ينظر يحكي لكاع الناس، يحكي لجارو، يحكي l'alimentation تاعو، يحكي لوليد خالته، وليد خالته يزيد يحكي وهي رايحه. احنا ان شاء الله نسيو باش نطلعوا ال moral تاع الطوموبيلات هذو، نطلعوا لهم ال moral. حنا والله العظيم غير راهم يجوني ناس غير يقسموا لي قلبي، غير ما كاش يقسم لك قلبك، يجي يهضر معاك يقسم لك قلبك. يجي déjà كي تشوفه جاي يمشي ليك وطلق رجليه ويتسحب هكذا، تعرف باللي مسكين راه مضرور للاخر. كي تشوف واحد جاي ليك تعرف تحس به. المهم يقول لك عندي وحده وديتها منا وقالوا لي هذا وقالوا لي هكذا. حنا نسيو ال maximum باش نطلعوا لهم ال moral، ال moral نطلعوه لهم. اللي عنده طوموبيل كيما هذه نطلع، حنا ماناش نحوسوا نطلعوا la valeur تاع الطوموبيل. انا هذا l'usine تاع بيجو تاع 300 ولا 208 ما راهش تاع بابا، ماشي تاعي انا، juste انا نحب البيجو، non seulement نحب البيجو ونكسب غير البيجو. ان شاء الله نسيو كيف نطلعوا ال moral لصحاب اللي عندهم 208 و 301. هذا واش كاين، هذا هو ال principe تاعنا. رانا نرقعوا فيهم قد ما نقدروا ال maximum، الحمد لله راهم ينجحوا، ما عندناش مشاكل معاهم، يكثر خير ربي. bon، la pièce رانا نعاودوا لهم، ما نعاودوا لهمش كامل، parce que لو كان نتبعوهم نخرجوا من 10 ملايين. bon، كيما ال pompe à l'huile، شحال من واحد يروح يعاود موتور، نصيب pompe à l'huile NE، نصيب les pistons côté réparation، نصيب 12 soupapes مبدله، هادو كاع pour rien خاوتي. pompe à l'huile تاعها ولا غير حليت وحده ماشية 200 الف، les pneus تاعها مازالها جدد. صح هما في طوموبيلات واحد اخرين يتعاودوا، بصح في هديه ما يروحوش. كيما les coussinets، palets و bielles، والله غير نلقاهم صفوره، والله غير صفوره. لي c'est bien اللي تروح، c'est bien la cylindrée تولي تتغوندولا، les segments يروحوا.